شنو شايف من هالزيارة حجي؟ ابو الحسين. ها؟ شنو شايف من هالزيارة؟ هالزيارة شنو شايف من عندها؟ جاي منها هو الروح والرية الحسين. الله متيت وقبلوني، وبعد محرم يريد يجي قلت له حسين انا ما اروح، قال لي قوم قوم اقعد قوم قوم والله اويلي عليك وحق هاي الزيارة. قال قوم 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 كنا خيالية. قال لي قوم، قعدت. قالوا هيا بقول يلا، قلت لهم انطوني بيا باكل انطوني غير اكل. كم يوم قاعد تمشي حجي؟ كم يوم تمشي؟ من العمارة نزلت بالكوفة اليوم اللي ثالث. هلا بيك هلا والله. الله يعطيك. من العمارة نزلت بالكوفة، اقول بالشاميه، بالشاميه، وهايت من الشامية اللي يعني، وراح اطلع من الامام علي واروح الكربلاء، اروح الكربلاء للحبيب، للحبيب، للطبيب، للعزيز الحسين. الله الحسين الحسين. روح عين روح، لا يهمك التعب، روح روح للريحانه، ريحانة رسول الله. اي والله.